FM. الكلمة ليك. حركة النهضة يظهر لي عاودت خرجت الموقف نتاعها اللي سكتت عليه من مده، وشفناه في البيان نتاع اخر مجلس الشورى. والله كنت نقرا يوم امس معناتها في article في جريدة المغرب، ولينا نحكيو على، وعجبتني برشا la métaphore، بيع مشروط. معناتها ولا احنا نقولوا في لهجتنا، خاصة هنا في حمامات، عندنا مثل نستعملوه: شرط العازب على الهجاله. معناتها من غير المعقول ومن غير الطبيعي اليوم انك تجي لرجل سياسة يكون داخل الحكومة والا خارج الحكومة تملي عليه شروط بالترشح والى عدم الترشح الى انتخابات. اليوم كان عندك موقف واضح من حكومة يوسف الشاهد، معناتها قراءة نقدية اللي تحب انت وريوها لنا. Cap FM. الكلمة ليك.